نرجع معك انس، قلتي لي بانك طلبتي منها الزواج. قبلات تزوج بك؟ ايه، قبلات بالشروط. شنو هي هاد الشروط؟ زعما هاد الامر اللي كنديرو حنا وياها ما يكون في خبر حتى شي واحد، وشرطت عليا انني ما نتحكمش فيها، ما بزاف ديال الشروط. انها تزوجوا وتبقى هي حره دير ما بغات. تبقى هي حره وعائلتي ما يتدخلوش فيها وما يهضروش، ما يجيوش عندها، وما بزاف ديال الحوايج. وانت قبلتي؟ قبلت bien sûr نقبل. قبلتي بهاد الشروط، يعني انها يعني تدخل وتخرج كيف ما بغات، دير ما بغات. شنو اللي خلاك تقبل بهاد الشروط؟ هو انني يمكن في المغرب ما لقيتش شي بنت اللي تقبل ليا على هاد النوع ديال الميولات اللي عندي. يعني ما لقيتيش شي بنت الناس اللي تقبل على هاد الشذوذ اللي عندك. يقدر انا كنت زوجت شي وحده ونهار نصارحها تقدر دير لي مشكل، تقدر تشري.